سيدنا سيدنا على صليت على اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل محمد وبارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه